سلام البنات، اليوم غادي تشوفوا معايا حلوة العيد سهلة بثلاث طبقات بمكونات جد بسيطة. الطبقة الأولى وهي الصابلي، والطبقة الثانية سيدي ماكارون تجي طبقة فريمون تعلق في الفم، والطبقة الثالثة كلاصاج فوندون. ان شاء الله البنات الوصفة تاع اليوم غادي تعجبكم. ما تنسوش البنات تلايكوا لا فيديو، واللي ماش مشتركه ان شاء الله تشتركي اختي في القناة تاعي. نخليكم مع لا غوسيت. Bon, premièrement, نبدو بلا pâte sablée. Alors, déjà les ingrédients que je vais vous donner maintenant, هادو pour une grande quantité تخرج لكم مقدار كبير هاد المقادير، وتخرج لكم à peu près 60-80 pièces. ونحتاجو بلاطو تاع 40 sur 30 سنتيمتر، كما راكم تشوفوا البنات 40 على 30 سنتيمتر، فريمون مقدار ما شاء الله. Alors, هنا عندي 3 cuillères à soupe de flan goût vanille. 3 مغارف كبار تاع بودرة لا فاني، فلان فاني باردون. فوالا هنا لا فارين نحتاجو قد اللي نجمعو العجينه لا فارين سولون لو بوزوان. هنا عندي 250 غرام دو بور. Vous utilisez le beurre ou la margarine. Moi j'ai utilisé le beurre. لازم تشوفوا هنا 82 دو ماتيير غراس. البنات هنا تستعملوا الزبده 250 غرام زبده ولا مارغرين كيما تحبوا. هنا عندي 100 غرام دو سكر، 100 غرام سكر، وعبرت لكم بهذا الكاس باش تعرفوا راه واصل لهنا. وعندنا زوج بيضات. الوغ انا غادي نخدم بالبيترا، ما عندكش البيترا دخل بيبيتك سي باغي كيف البنات. وحاجه قبل ما ننسى، لازم الزبده ولا المارغرين تاعكم تكون طريه. شوفوا البنات كيفاش راها بريسك دايبه طريه بالبزاف. يفو كي سوا تري مو. الوغ نحط بسم الله الزبده تاعي اللي راها فريمون طريه كما راكم تشوفوا. الوغ البنات هنا جوتيليز لا فاي هذه، وغادي درك نبقاو نزيدو السكر. غادي نبداو نخلطو، هنا ندير شويه ونبداو نخلطو او ميم طون نزيدو السكر غير بشويه، وحنا نزيدو ومنطور راه يتخلط لنا. داكوغ خلط كيما شفتوا بيان الزبده مع الاخر. هنا نزيدو زوج بيضات تاعنا بسم الله. فوالا ونزيدو الفلان غوفاني ونكملو في الخلط. الوغ هنا بعد ما تخلط لي بيان كما راكم تشوفوا تحصلوا على اون كريم. هنا غادي درك نبقاو نزيدو لا فارين غير بشويه حتى اللي تنجمع لنا العجينه. نبدا نزيد بسم الله. حتى اللي تنجمع لنا العجينه. داكوغ فوالا بنات لاباط كون اوبتيان. هذه هي القوام تاع لاباط كيفاش تجي طريه. فوالا مبسه مليح تجي تذوب في الفم. شفتوا البنات لاباط اللي نتحصلوا عليها، نتحصلوا على فريمون مقدار كبير ما شاء الله. هنا شنو غادي نديرو؟ انا درت ورق الطهي غادي باش تجيكم العمليه سهله. الوغ هنا درت على حسب البلا. غادي نملح هذا البابي ونحل عليه لاباط تاعي باش هكا ندير القيس تاع هذا الورق الطهي عليها ونحطها ديريكتومون تجيني الطرافاي يجي بلو فاسيل. نحلوها. الوغ دوك نحط لاباط تاعي بسم الله في البلاطو بعد ما عوضتها ونزيدو نعوضوها في البلا.
هكا. هنا نزيدو نعاودوها بيدنا باسكو لاباط راها مانيابل ما شاء الله، راها تساعد في الخدمه. لازم تتلمس كاع الاطراف جامعه. باش تقادو هكا في الاطراف ديروا بمغرف هكا من كويا ما لازمش هادو لي بوغ يجيو طالعين، تجي مستويه هكا. دونك كما راكم تشوفوا راني قاديتها بيان. alors on passe à la deuxième étape. bon pour la deuxième couche البنات واش نحتاجو؟ alors هنا عندي عبرت بهذا الكاس جي ميزوري افيك سو فير. لا درت هنا 3 كيسان كوكاو واللي ما عمرتهمش درتهم قيس غير لهنا. فوالا 3 mesures de cacahuètes bien moulues. Je mesurerai avec ce verre là. Voilà. بنات كما كنتو تشوفوا راه تحمصوه وتطحنوه. فوالا. هنا عندي 3 مغارف كبار فلون فاني، 3 كويير سوب بودر فلون غو فاني. هنا عندي مغرف صغيره تاع خميط الحلويات، اون بتيت كويير دو لوفير شيميك، 6 بلون دوف. هنا عندي البنات 6 بياض البيض. نديرو كاع المكونات دروك في رحبه. بنات البيض ما غاديش نطلعوه اونيج، نديرو دروك لا بودر تاع كاكاوات، نزيدو عليها السكر، نزيدو فلون فاني، بتيت كويير دو لوفير شيميك. غادي نحركهم انا غير بالفوين، نخلطوهم مع بعض. هي قاعدين يندمجوا مع بعض. فوالا دونك غادي ديراكتومون نكبوه على لاباط تاعنا. نكب بسم الله الميلونج تاعي. نأكد لكم بلي البنات يجي بنين هذا الكاطو، المذاق تاعه يهبل. الوغ هنا ديروا بمغرف ولا تكون عندكم سباتيل كيما هاك وتسرحوا بيا الميلونج تاعكم. بون درك ندخلوها طيب على 180 درجه، تكون مسخنه 180 دوغري. هنا غادي تروح لكم الطيب حتى لي طيب، تعرفوا بلي دوك ينشف لكم وطيب لاباط صابلي واحد 30 مينيت 30 هكا. فوالا 30 دقيقه تاع الطياب. فوالا on va l'enfourner dans un four préchauffé à 180 degrés pendant 30 minutes. دونك هذا وين خرجته من الفور لازم يبرد تماما، نعاود نولي معاكم. داكوغ الوغ هنا هذاك الصفار البيض اللي خليناه سيجون داف نديرو نزيدو عليه 200 غرام سكر ناعم، 200 غرام دو سكر غلاس. نخلطوهم هكا مع بعض باش تحصلوا لان كلاصاج. نزيدو مغرف صغيره بودره لافاني، لافاني اون بودر. هنا غادي ندير كالكو غوت دو سيترون، صغير واحد شويه تاع الليم باش ما تخليناش ديك الريحه تاع فوالا. نخلطوهم ونزيدو السكر بشويه بشويه رانا نخلطو. فوالا دوك البنات بعد ما بردت لي تماما، هنا كما كتشوفوا الكلاصاج هذا هو
يجي هكا القوام تاعه. غادي نكبه هنا في بلاصه، تقدروا ما ديروش هذا غير باش كيما نقول لك اون غاسبيريا، باش ما نضيعوه حتى حاجه ولا ترمو ولا. دونك درتها هكا، درت كلاصاج. تبغوا تستبدلوه بالشوكولا البيضاء، تطلو الشوكولا البيضاء ولا شوكولا نوار، ولا كيما قلت لكم شوكولا بلون ولا شوكولا نوار، تطلوه من الفوق وتزوقوا كيما تبغوا. هذا الكلاصاج يجي بنين. غادي ابخي يبسلنا هذا الكلاصاج. هنا نفرشها هكا نحل. الوغ البنات بعد كي درت الكلاصاج ما وريتكمش، درت الشوكولا سامبل، درت شوكولا على ذوبتها ودرت كيما راكم تشوفوا كيما الميلفاي. وكيكون عاده طري الكلاصاج ديروا الشوكولا. دونك الكلاصاج راه يبس، شوفوا ييبس. فوالا خليته حتى درك ييبس. هذا درك نولو نقطعوها. درك والله ما على بالي اسكو نقطعها دي كاري ولا باغي نديرها لا فورم تاع الكور، مانيش عارفه. بون بنات انا بعد ما نقلتها من البلا تاعها، الوغ ننصحكم ما تنقلوهاش في البلا وقطعوها، باسكو راها لا بات فراجيل وهي المورسو تقطع لي. مي سي با غراف، غادي المهم غادي نقطعوها. الوغ المورسو هذا اللي بعدا تقطع لي غادي نسيي نشوف هكا ندير كور. الا خرج لي بيان نكمل هكا ندير دي كور. الوغ البنات تقدروا ديروا دو كور هكا تقطعوهم كما راكم تشوفوا. انا راني قطعت الاول والزاوج يجوا شباب المنظر تاعهم شوفوا. مي انا ما غاديش نقدر نكمل هاك باسكو عندي هاد لونبورت بياس صغير بزاف، لي بيسور تاعه غبني. كون يكون عندكم جاي عالي شويه تقدروا ديروا لا فورم. انا عطيتكم اون ايدي وانتوما دبروا لي سانكم. داكوغ انا هنا غادي نقطعها دي كاري. دونك غادي نقلع انا الاطراف البنات هنا. ونبداو نقطعوها بسم الله. انا نقطعها ونتلاقوا من بعد البنات. الوغ كان هذا هو الكاطو تاع نهار اليوم اللي يجي شباب بزاف. فريمون الطبقه الاولى تاع لي صابلي يجي يذوب في الفم، والطبقه الثانيه تاع الماكارون اللي يجي معلق، والطبقه الثالثه تاع الكلاصاج يجي فريمون فوندون. المهم المزيج بين هاد المكونات يجي رائع. ننصحكم البنات باش تجربوه. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم الوصفه. ما تنسوش الاشتراك وتكثروا لي من الاعجاب. الوغ نتلاقوا ان شاء الله في فيديو واحد اخر. السلام عليكم.